Mes chéries، شوفوا واش بعثوا لي من عند بوتيك سيلين. هاد la combi بزاف شابه، شنو à bretelles، ما قدرتش نلبسها وحدها، وهاد la chemise تقدروا تلبسوها تاني وحدها مع حاجة واحدة اخرى. شوفوا هاد la robe. De toute façon دخلوا la page تاعو تلقاو plein plein d'articles arrivage شباب بزاف بزاف بزاف. واحد chemisier تاني qualité تاعو vraiment شابه. Et le coup de cœur، le coup de cœur، la tenue تاع شهوده. انا je l'ai commandée pour شهوده، mais apparemment حنكوموندي واحدة اخرى ليا. Donc تشوفوها avec des Converse vraiment شابين و vraiment يعني qualité شابه بزاف بزاف. شوفوا. امل، ça va؟ لاباس الحمد لله. Ma choupie دارت le soin اليوم. شهوده، tu es contente؟ Oui. دارت le soin، راهي تهبل، بصحتك.